سلام البنات، ان شاء الله كامل راكم بخير وصحتكم على خير. ان شاء الله يلقاكم الفيديو هذا وانتم في احسن الاحوال يا رب. اليوم جيتكم بفيديو جديد، فيديو مختلف، تحضيرات عيد ميلاد امي وابي. يعني هذو بعض مشترياتي للتحضيرات تاع العيد ميلاد، ويعني مشتريات ثاني نسحقوهم في الخدمة تاعنا ان شاء الله. شوفوا البنات، نخليكم هكذا تشوفوا بعض المقاطع ونروحوا باش نشوفوا كيف كيف واش شرينا مع كامل الاسعار. هنا حبيبتي لاول مرة تشوفي قناتي ما عليك غير تشتركي وتفعلي الجرس هكا باين يلحقك كامل جديدي. اذا عجبك الفيديو ما تنسيش تخلي j'aime للفيديو و commentaire تقولي واش رايك في الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم. بسم الله. كما راكم تشوفوا اول حاجة البنات دوك نعت لكم واش شريت بالتفاصيل ومع قلت لكم الاسعار. هنا نبداو بالحاجة الاولى واش شريت. يعني انا باش راح نخدم يعني tarte تاع عيد ميلاد راح نخدم زوج، يعني وحده للام تاعي وحده للاب تاعي. شوفوا البنات، اول حاجة شريتها، شريت هذه اللي نحطوا عليها la tarte. شريتها هكذا جاية في شكل مستطيل باش كي ندير la tarte مستطيله، وراح ندير la tarte على شكل قلب ولا دائرة، يعني وحده من الزوج. شريت هذا ال moule البنات الثاني اللي طيبوا فيه les tartes كما راكم تشوفوا البنات، او يتحل ثاني. كنت ساخفه نشريه وما كتبش ربي في الوقت هذاك، ودوك الحمد لله راني شريته. يدير normalement 75,000 كما راكم تشوفوا، وعجبني بزاف. كان عندي واحد دائري بصح خفيف، بصح هذا راهو ثقيل شوية. انا تعجبني النوعية هذيك اللي تكون ثقيلة، parce que شوفوا كي تكون ثقيلة يعني تجيكم مليحة، مش هذاك الخفيف فم فم يتحرق فم فم يفزد. راكم فاهمين البنات. هذه هي. شوفوا البنات، قلت لكم راهو السعر تاعو يدير 75,000، يتحل منا وتقدروا تسكروه normal. وشريت ثاني هذو القارورات اللي يديروا فيهم العصير. انا كنت شريت normalement ولا هنا ما كذبنيش ربي شريت يا 10 يا 6، والله ماني شافيه مليح، بس normalement 10. شوفوا البنات، هذو يديروا 2500. راكم تشوفوا البنات، انا راح ندير فيهم عصير ملون، ندير 5 في اللون و5 في لون. normalement شريت 10 البنات، ها راكم تشوفوا فيهم ام 10. قلت لكم شريتهم ب35,000 هكذا. شوفوا نحطهم à côté ونزيد نعطيكم لهنا واش شريت. انا دوك نعطيكم كلش مع الاسعار. شريت هذو البنات تم يعادوا يديروا فيهم هذاك الكيك الكوري ولا. شافوا البنات، انا راح ندير معكم ثاني واحد الكيك. شوفوا هذو البنات انا شريتهم، شوفوا ماشي jetables ولا، يعني تقدري تغسلي وتعاودي ترجعين. شريتهم ب10,000 للواحد، شريت 6 ب60,000. même عندهم المغط تاعهم من لهنا، تقدروا ديروا فيهم عصير، تقدروا ديروا فيهم قهوة، تقدروا ديروا فيهم واش تحبوا نتوما، يعني الراي يبقى رايكم. انا لهنا حبيت ندير فيهم هذاك الكيك الكوري اللي راهم داير حاله، بربي ان شاء الله لا لحقنا ربي رانا نديروه كيف كيف. ما تنساوش حبيباتي ديروا j'aime، ديروا j'aime للفيديو. والله يا البنات صدقوني الفيديو الاخر هذا اللي طلقته تاع المملحات راني متشوكيه مرة من نسبه المشاهدة. شوفوا البنات، هنا راح نحطهم à côté ونروح نعطيكم المشتريات الاخرى واش ثاني شريت. هنا شريت واحد ال moule هكذا يديروا به الحروف باش نكتب ماما وبابا. شوف هذا normalement شريته 15,000. عندي واحد بصح شني الحروف تاعو صغار، حبيت الحروف تاعو يكونوا هكذا كبار باش يبانوا مليح في la tarte. وشريت هذا ال moule اللي كنت نضل نحوس عليه. شني هذا ال moule شوية كبير البنات، يعني ما ننصحكمش به، غير اللي رايحين يخدموا ال pâtisserie. هذا شريته ب120، يعني اللي حابين يخدموا ال pâtisserie يشريوه. وهذا ال moule كنت نضل نحوس عليه ثاني شريته ب120 كما راكم تشوفوا البنات. هذا راهو فيه 12 حبه، يعني راكم تشوفوا فيها البنات الحبة تاعو تجي مليحة تخف. و même شريت هذا ال moule شريته ثاني ما نعرف 30 ولا 35، l'essentiel ها 35 ما يفوتهاش. هذا ثاني شريته راح نخدم به ثاني معاكم. يعني تقدروا تقولوا كل ما نخرج ونلقى moule كان خاصني ولا حاجة كيما هكذا نشريها. شريت لهنا ورق الزبدة باش نخدم به، ديما كان ما عنديش، ديما ندير غير الزبدة، وليت قلت نشري لشتا هكذا واحد صغير ولا. شريت هذا ب15,000. لهنا شريت هادو الشموع البنات، ما لقيتش شموع هذوك، نحوس على واحد الشموع هكذا يشعلوا، بصح لقيت غير هادو، واحد راح يدير 56 وواحد راح يدير 59، ربي يطول في عمرهم ان شاء الله. وشريت هذا ال moule. شوفوا البنات هذا ال moule كنت نظل نحوس عليه، راهو يدير 30,000 برك. شوفوا هاو ال prix تاعو، راح نديرو به واحد الوصفة او jamais تخطر في راسكم. ترقبوا، كي نقول لكم ترقبوا يعني ترقبوا، يعني راح نديرو به وصفه ما كاش اللي حطها من قبل. وشريت هذا ال moule ثاني، راهم دايرين حاله هذو ال moule، les moules تاع 3D. هذا شريته ثاني ب120. شافوا البنات هاو ال prix تاعو، شريته ب120. يعني قلت لكم تقريبا انا كل ما تعود عندي هكذا مصروفه وكيما نقولوا خاصيني حوايج نروح نشريها. شريت هذو les verrines بزاف عجبوني، حندير فيهم تحلية. شريتهم ب 22,000، والله ما على بالي قداش فيهم من حبه، بصح هما يديروا 22,000. هذه هي. وشريت هذو الفراشات تاع تزيين تاع les tartes، ثاني شريتهم ب 27,000 كيما راكم تشوفوا البنات. وهنا الحاجة اللي شريتها الماغارين دير 22,000 تاع 500 غرام، دير 22,000. شريت هكذا زوج علب. انا الماغارين اللي هنا ديما كي نخرج نشري ونخبي، نشري مثلا زوج ونستعمل وحده ونخبي وحده، نشري زوج نستعمل وحده ونخبي وحده، باش في العيد نلقى روحي يعني عندي ماغارين متهنيه منها، فهمتوني البنات. وديما نخليها في الفريشيدير. شريت ثاني هذو les caissettes، وشريت هذو اللي كما راكم تشوفوا les motifs هذو تاع les bébés. normalement راح ندير واحد الكاطو هكذا لوحده حبيبتي ان شاء الله لكتب ربي. كيما راكم تشوفوا البنات، والله هذو السعر تاعهم على باليش. شريت هذو les dentelles راهم يديروا 10,000 للوحدة، ثاني شريتهم في اللون الازرق. يعني دوك نعت لكم كامل. شوفوا شريت هذو المغارف تاع jetables اللي ياكلوا بيهم في الحفلة ولا، شريتهم ب 10,000، ما على باليش ثاني قداش فيهم من ملعقة كما راكم تشوفوا البنات. وثاني شريت هذو جايين شغل شمعات، بصح هما يشعلوا électrique كما راكم تشوفوا البنات. الوحدة شريتها ب 10,000، شريتها 4، شريت زوج حمر وزوج في ال gris. يعني صراحة عجبوني، انا حابة ندير يعني واحد العيد ميلاد ان شاء الله لا كتب ربي وقدرني عليه ربي، ندير لهم عيد ميلاد بزاف يعني مليح. وشريت هذو كما راكم تشوفوا في الاحمر، parce que حابة ندير دوك تشوفوا من بعد كلش. وشريت هذو الوردات اللي جاوني تعليقات بزاف عليهم في la tarte، ذاك المرة شريتهم في اللون grenat، ودوكا هذو كما راكم تشوفوا البنات راهم في الاحمر والابيض. هذو البنات راهم ما يتكلوش، يعني تاع ديكور برك هكذا كما راكم تشوفوا. شريتهم ب 2500 للوحدة، يعني راهم ما يتكلوش. وشريت هذا البنات باش يعني نزين بيه، normalement هذا شريته ب 40,000، والله ما على بالي واسمه، باش يعني نكون صريحه ما على باليش واسمو. l'essentiel اللي تعرف اسمه تخلينا في التعليقات. المهم انا شريته ب 40,000 كما راكم تشوفوا البنات. وقلت لكم كل ما نخرج لازم نشري حاجة هكذا في les tartes حتى نولي نعرف. شريت هذا l'enduit، دوك نعطيكم الرقم تاعو 633، ما على باليش اني مازلت ما جربتوش، بصح بربي ان شاء الله كي نجربو نعطيكم واش يخرج لي. l'essentiel راح نزين به التحلية تاعي اللي حنديرها، من بعد كي يخرج لي الشكل تاعو نعطيكم. هنا نروحوا les caissettes تاوعي هذو اللي شريتهم، يعني راح نطيب فيهم واحد الكاطو هكذا. شوفوا عجبوني هذي بزاف، يعني هم دايرين حاله، انا راح نديرهم بشكل مختلف وحاجه مختلفة. شريت الوحدة ب1000، وشريت هذو اللي شبهوا لي الوساده، هذو راح نديرهم ان شاء الله بربي ان شاء الله، يعني ثاني نديرهم لكم بشكل مختلف بربي ان شاء الله ويعجبكم بزاف بزاف. l'essentiel البنات شوفوا يعني الخطرة هذه راح نجيب لكم حلويات بزاف ملاح. وشريت شوكولا لهنا هذه راهي تاع 500 غرام دير 32,000، شريتها في اللون الابيض. وشريت هنا هذه الدبله كما راكم تشوفوا البنات، هيا مازلتم على بالكم شو راح نخدم قلب، تارته تاع قلب ان شاء الله، ونديرها حمراء، ونخدم تارته مستطيل بالشوكولا. la chantilly هذه لهنا شريت 2 كيلو كما راكم تشوفوا، الكيلو تاعها يدير 90,000، انا شريت 2 كيلو ضربه واحدة باش هكذا نستعملها. وشريت شوكولاتة الطلاء لهنا، والله ما على بالي يا في 50 يا في 45، مهم فيها normalement 1 كيلو هذه. وشريت لهنا الكوكاو شريتو 42,000 للكيلو. وشافوا البنات هنا شريت ثاني الجوز باش نديرو نحشي به la tarte تاعي، شريت حق 50,000 برك، يعني ماشي ما كثرتش، شريت غير 50 برك باش يعني نحشي به les tartes تاعي. لهنا شوفوا يعني هذا ما شريت. لهنا واش راح ندير، راح نجيب هذا البيدون تاعي، هذا البيدون راهو تاع العسل البنات، وشني حاطه فيه هذه la chantilly تاعي القديمة يعني كنت نخدم بها، راح نفرغ فيه la chantilly تاعي كاملة لهنا باش هكذا يعني تجيني العملية سهلة. كيما الفرينة تاعي ثاني مديرتها في porte-manger، la chantilly هذه ثاني راح نديرها هكذا، ما عنديش porte-manger ولا عندي هذا البيدون تاع العسيله درسو فيه برك يعني البنات باش ما تسيحليش وما تقعرليش الشكاره وتبقى تسيح، راكم شايفين كيفاش. يعني اللي عندها les porte-manger دير فيهم. la vanille تاعي ثاني دارتها في porte-manger، يعني انا ديما نشري بال quantité، يعني نشري quantité، عفوا البنات نشري quantité كبيرة ونخبيها. l'essentiel البنات هنا راح نفرغ هذيك la chantilly كامل تاعي لهنا، يعني البيدون هذا تعمر لي ما على باليش قداش فيه من كيلو. l'essentiel قلت لكم عندي كانت عندي من قبل هذيك الكمية اللي شريتوها، وعندي لهنا 2 كيلو اللي شريتهم. يعني هذا هو الفيديو تاعنا لنهار اليوم، ان شاء الله تكونوا هزيتوا افكار، وترقبوا ان شاء الله الفيديو القادم واش رايحين نخدموا واش رايحين نديروا باذن الله. والى الملتقى ان شاء الله في وصفات قادمة. سلام.